ريت مبابي يتعدى بفازة تكنيك، يبدا يعمل شربة طق تبق، ميسالش، مسامحينكم، اما فما حجر في الدفاع، متفقين؟ المريول نحبه يتعصر. هو التونسي ديما يسالك انت اش قاعد تعمل، وين شنو هي programme. يا ودي، يهمك في programme ي؟ انت شو تحب مني؟ في التلفز، خلينا نقولوا في الميديا، فما ماكلة حق، فما chantage بين حقك وبين تحب توصل. الظروف حاجة ما توقفنيش، خاطر فما ناس ظروفها اقل مني بياسر. بجاه ربي جايروها الكار، راهي تقطر، احسبوها سطح، اطلعوا فوق الكار وجايروها بالدهن بالجير. ايش نعملوا؟ نتقابلوا في شارع بورقيبه، نضربوا رواحنا بشلايك نيلون على وجوهنا. Téléchargi طور باش تطور في مهاراتك، علاقاتك، صحتك البدنية والنفسية وأكثر. Téléchargi طور من les stores الكل وتمتع ب3 أيام مجانا. عسلامة، انجح، صابر سيزار معاكم. جيت باش نحل ال box تاعي، ان شاء الله خير. Horoscope. رجل برج الجدي مهووس بالخدمة. صحيح صحيح برشا، الخدمة قاعدة تاخذ لي في برشا وقت وجاي على وقت عائلتي، وقت صحابي، وقت ال fiancée، وقت عيشتي، اما انا ديما مسبقة هي الاولى، donc لازمهم كلهم يتاقلموا مع خدمتي، خاطر بلاش بها انا انسان ميت. يخدم بمبدا الضوء لا. صحيح، مش الضوء لا، هو واخذ شؤونكم بالسر والكتمان باش ولاد الحلال ما يقفلناش في الثنية. ساعات ما نحبش نحكي على خدمة وهي ما صارتش، فمن بعد نخرج كذاب عند ال public، donc il vaut mieux نمد وجهي كان بخدمه. اي، انا ضوء في الخدمه. ديما يحس روحه قديم واكبر من انداده. صحيح صحيح صحيح، خاطر ملي انا صغير نخالط في اللي اكبر مني، يمكن ال vécu نتاعي هو كان السبب وهزني، خاطرني كي كنت نخدم ونقرا وانا صغير، donc عروفاتي هم اصحابي، فانا وقتها مانيش طفل، معناها انا اصحابي اعمارهم 40 سنة وقتها و30 سنه، وانا عمري 16 15، donc آليا باش تولي تعرف حاجات خير، وهو من الاصح هكاك نتصور، خاطر العبد لازم يعرف عباد خير منه واكبر منه. يعني انا فما برشا اغلاط عرفتهم بغير ما نعملهم، donc فوليت ما عادش نعملهم ولا نعرف ثنية اللي تهز ليهم، فمن الاول نقص ثنية. هذاك علاش يقول لك تعلم اسمع، اسمع اكثر من اللي تتكلم، خاطر ربي بيدو déjà خلق لنا زوز واثنين وفم واحد. اسئلة ما عندهاش علاقة ببعضها. شنو هو النوع التونسي اللي ما زلت ما حكيتش عليه في جو برو؟ احنا نوع بركة التونسي، اما انا نحكي على les caractères، نحكي على الطبيعة الخايبة اللي عندنا ساعات، وانا منهم زاده، خاطر انا فما اكثر من 3/4 الفيديوهات اللي خدمتهم في trois saisons pratiquement جبت من روحي، ما استنيتش برشا باش نكتب سكتش، خاطر بديت بالعيوب نتاعي اللي انا نعملها، فقلت اجا نبدا بروحي بنفس العباد اللي يعملوا الوحدات نتاعي، donc فما برشا حاجات مازلت ما حكيتش عليهم. واما كل يوم قاعد نحكي على تونس، خاطر اي حاجة قاعد نحكي فيها ولا نحبها تتصلح باش تصب les générations génération باش تعاون البلاد. باش تسالوني على تجاربك مع المواضيع اللي حكيت عليهم في جوبرو، حكاية صارت لك مع الكري. الدار قبل اللي انا نسكن فيها هذايا، الملاك انسان فاتح داره، خاطر هو يسكن بجنبنا، دق عليا الباب مع 3 متاع الصباح، قال لي ما ريتش مفتاح داري. قلت له مفتاح دارك انت انا ما ريتوش؟ قال لي اي. ناس خايبة معناها افرط في شرب الجازوز انا ولا حاجة ولا لا، الراجل نعرفه مهذب منظم. يا اخي تغشش، قال لي هاني بحذاك في الدار اللي تلقى لي مفتاح داري. بعد جات بنته وفهمت اللي هو عنده مشكلة، معناها ينسى. حكاية صارت لك في وسائل النقل. ال contrôleur ما حبش يصدق اللي انا مخلص التذكرة وهو يشوف في التذكرة، خاطر زميله جا قطعها وتعدى، donc قلت له راهو زميلك شاف التذكرة، قال لي لا التذكرة مقطعه، مش انا اللي قطعتها، مانيش مهبول انا باش نشري تذكره ونقوم نقطعها باش نعمل سيادتك انت مشكلة. فما حبش يصدقني. فكان تنسقوا ما بيناتكم ولا تعرفوا كيفاش تنسقوا، عملوا تلكي ولكي بيناتكم، عملوا كيت كيتوا، اقسموا رواحكم. بجاه ربي جايروها ال car، راهي تقطر، احسبوها سطح، اطلعوا فوق ال car وجايروها بالدهن بالجير. حكاية صارت لك مع التكوليف، هي دخلت في العادي نتاعنا، معناها يكلمني X oui هلا سيزار ça va شنو احوالك؟ اش تعمل؟ حاجة ما تخصكش، تكوليف هذاك، خاطر قل لي طول شو تحب وندخلوا طول نحكي في الموضوع. هو التونسي ديما يسألك انت اش قاعد تعمل، وين شنو هي programme، يا ودي شو يهمك في programme ي، انت شو تحب مني انت؟ نتقابلوا اي وقتاش تحب انت، اش عندك؟ ما يهمكش فيا اش عندي، انت وقتاش تحب نتقابلوا؟ تو احنا نتقابلوا كان ساعدني. فهمتني؟ التكوليف هذا في التليفون الاكثر. وبجاه ربي راهو الميسنجر و les réseaux sociaux راهو ماهوش نقوز، راهو يبدا واحد في امان الله، راني عبد انا مانيش caniche، يكلموني ال4 متاع الصباح وفيديو، شو المنظر اللي تحب تشوفه ال4 متاع الصباح؟ كفوري ظفر العابدين، هذا حال على خاطره كام ما تنجم تكون كان عايش ما عادش تطلبوني. boxe ينجح. شنيا أول حاجة تجي على بالك كيف تسمع كلمة انجح؟ أمي. تجي على بالي أول كلمة أمي، كلمة أمي. نحبها ديما تكون فخورة بي، نحبها ديما ما يكونش بالها مشغوب عليا، معناها نرد في بالي على روحي على خاطر أمي باش ما يسيبنيش مكروه، خاطر باش هي تتقلق. donc خاطر تعلمنا ونكبروا على محبة الأم وتعيشها وتمسها محبة الأم. donc نحس أمي هي ال power bank نتاعي، عرفت ناخذ منها ال charge. donc هي المصدر القوة. donc أول حاجة تجيني في مخي هي كلمة أمي. مسرحية أهوا كانت نتيجة شنو بالضبط؟ كانت نتيجة برشا فما فشل، فشل شخصي، فشل مهني، نتيجة معناها تصالحت مع غلاطي، تصالحت مع طبيعتي، عندي حاجات في طبيعتي بدلتهم. إذا أنا نحب نمتهن المهنة هذه ونقول هذه مهنة لازم نوفر معايير المهنة. نتيجة volonté، مانيش مسلم، ما سلمتش، معناها الحاجة الوحيدة تنجم توقفني باش نقدم هي ربي. الظروف حاجة ما توقفنيش، خاطر فما ناس ظروفها أقل مني بياسر، اللي عشته معناها حاجة عادية يعيشها أي تونسي. المعاني اللي عانيتها في صغري ولا فما شكون عانى أكثر مني، مانيش أول واحد. ال système نعرفوه، نعرفوا الجعالة ونعرفوا بالكتاف ونعرفوا بالأسامي، ايش نعملوا؟ نتقابلوا في شارع باب رقيبة، نضربوا رواحنا بشلايك نيلون على وجوهنا، ماهوش حل. donc نتيجة اني ما سلمتش. المسرح الصامت مازال ينجم يعبر على الواقع التونسي. اي طبيعي، المسرح يحكي على الشعب، هو حلاوة المسرح وريحة ال scène، معناها نجم نتنازل على ال domaine الكل معناها بما فيه ونخلي ال spectacle. المسرح الصامت بيدو على المسرح على الركح ما عادش يتسمى صامت، خاطر الصامت بتاعك قاعد تجسد فيه جمل، هي جمل فالمتلقي يفهمها ويضحك عليها. بل بالعكس المسرح الصامت من أصعب الفنون، خاطر من أصعب الفنون أنك تخرج الجملة أو تخرج المقعيرة أو تخرج الاستهزاء أو n'importe quelle réaction تحب تخدمها بوجهك. donc مازال يعبر وما يعبر ظهر لي كان المسرح الصامت، على خاطر الكلام ما عادش يتفهم على الواقع التونسي. donc نوليو خرساء أحسن تصور. البداية في مواقع التواصل الاجتماعي سهلت لك ثنية لخشبة المسرح. اي سهلت لي ثنية غير متوقعة، ما في باليش، خاطر انا كي مشيت لل digital وقتها ما عنديش حتى خدمة، انا خرجت من التلفزة وخرجت بطال. donc لازم حل كيفاش تمشي حياتك، لازمك فلوس، خدمة باش تمشي حياتك. ما عندي دار مسؤول عليها، عندي حياتي، عندي des engagements في حياتي، و même temps كيفاش ما نسلمش في ال domaine، حاجة très difficile. Sachant que في التلفز خلينا نقولوا في الميديا فما ماكلة حق، فما chantage، فما ابتزاز بين حقك وبين تحب توصل، تولي تسكت نحب نوصل انا، مش لازم شاري ما فماش، مش لازم. Donc jusqu'à quand قلت لازمني نكبر، لازمني نولي ندخل فلوس من ال domaine نتاعي، فوليت مهنة. المسرح مازال حر، اي مازال حر المسرح ومازال حر. وتوا كي ولات كل شيء معناها تنجم تقوله اصعب. قبل فما des codes، فما des chiffres، فما حاجات هكا مشفرين plutôt تنجم تقولهم. توا تقول انت كل شيء تنجم تحكي فيه، ما توا اصعب. حر، خاطر انا في المسرحية نحكي على ال système، نحكي على البوليس، نحكي على بطاقة تعريف، الاهانة كانسان انا نتاعي انك تحط لي في المهنة نتاعي في بطاقة تعريف. فهوني فما دليل انه الدولة بيدها تستعار بالجنسيه، معناها العلم وشعار الدولة ما يعني له حتى شيء. البوليس يطيشهم في الزبله، لازمك تونسي وحاجه، هو لازمك تشوف العلم، c'est bon، انت مواطن تونسي، donc لازمك تكون انت كدولة فخورة بها، تقضي هذيك كهو، مش لازم عاملها باش انا نكون فخور بها كمواطن. المنتخب الوطني التونسي هاو نحبكم تنورونا ان شاء الله، bon courage. لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ما تتغشوا من حد، احنا توانسة نباره، هذاك جونا يا خويا. سكتونا بالجرينت ومتاكدين عندكم جرينت. المريول نحبوا يتعصر، المريول ريكي مريول يتعصر. احنا مسامحينكم، احنا ماناش باعثينكم باش تجيبوا coupe du monde، متفقين؟ به ريت مبابي يتعدى بفازة تكنيك يبدا يعمل شنو طق ميساج، مسامحينكم، اما فما حجر في ال défense، متفقين؟ ربي معاكم ان شاء الله، وان شاء الله bon courage. والكلنا راهو مهما نبرنا ومهما حكينا راهو ال10 ماي باش تلقاوهم يقولوا Tunisie Tunisie، معاك ربي ونبي. Bonne chance الاولاد.